تايسيمونو Population Media Center عفركا كيه دولتك سيوكي على حاجدها بيروين يونيسيف اللوك حتى مكا فانا بروكاستين كوربوريتيكا عفر فيه الدلايم سيني دايوسا برنامجي أبرنامجي سيسلوتكم على عتا أبانهن رهم أكهرا عنهم أينتا برسانانكم سيو ومبتوطة كي سلوتوكو صفا أكوكو تايسمونو أكهيالين إنهم تحبس أكهجيان إن أبسيسهن راديو برنامج Population Media Center تايسمونو ننك حسا مسكدلي أمدر عفرمتاي أساكي هايرويم عدعار دعارفنا هاي قرنم عدعار دعارلن وما تهتنا أبدو تحبانا ما لدعوكم تنها كادوكوي دلايك عارتي عافتي حاجي دلن عافتا اكستنشن اهتاما أبينتي أبكاقين تهتنا محلن برتدوكوي إنكي عافتا اكستنشن اهتاما أبينتي معن دلهم وللاي أبنم برنامج ساعتي اللي حافنا كتاتكاي نلي سوكتانا ملا مسكا دلوكسين أرحب سام عفر سيوم تورته تنا أدورها أدتاي أريكين هي إيانا مايم منغوته تنا سايوي قد بابنا تاي جيدين تم أم كادو كوي جيتم فردي مكاسوته تنا حيلوي جياكاي مسوغينم أين نهنينا وكم تورته تنا أدورها أدتاي سايوي إنكنها إيانا مدودن تاه بريتوي حلته آرغواي تحته تنا سايوي عفركاي ما أدلم أواي لكن عمستي تارجعتي تنسايو أكوايتكم منقوم أبوكانتي هدي دورها أدتن بريتفن حلوايته تنيمي كردم دقوتنيمي لكن وريكني منقوم نك عمبالتنتم برتوايته تنسايو ألوي نقدهم إنكي تنسايو بريتفن حلوسانا ما يفردنتم بريتفن حلوسانا ما دوبك هنم برسلي هنگك حيهنهم سايوي بريتوك كهارجعواي تحتينه أبسيسانا ما يفردنتم مانغو الدوراي عفرا سايوم بريتوكا تارجعي تنمم برابرتين تنا وما هكاكا إيانيهانا أبتوتكا أغتبكاي كنم حلالو هدي أبنكم عندي هبانيهانا الرهمي كنم عندي هبانيهانا الرهم كادوكم تيتي تعافة تعبد أفن بحتم عمسي سوتتين تنا بريتوكا دوكوي فنكاكا تارجعي تنمكي سبباي كنم وكلا كادوكوي سايبرا بيلي هيانا محاقي دا كادوكوي يدتن أكي أهنتي تنحاجي دتدانكم سيو يكه بريتو أي تحتينن أدفا كين التاكيتي تنحاجي دايكنم بريتانا في التماعتا بريسانا في السفامونتا تمنا مامي تلسانتا حبيبينك فين علين دلتا رسل ماتا بريتبا عفريني برينا ماتا إساني مرسي دايلو بريسنا ما أفريني برينا ما تايساني مرسي دايلو برسنا ما عفر سايوم من قد دوراي بريتامي هي سامي جوايتمكو أغوتا أبكا ما أردل سايم إسهي اسم متاي تنكادوكم بارو حد ابن لاي تدعي جيسا مأدودة كاتنه تنا سايوم برتكالاكاي رعته تنيم أما إيانا مايم منغو سايوم لوني أنا مسينك حكينكي أنكاي برعتم منغم أبانا مأدودة كنينم بريتول كادوكوي معيدلو تقيسي سينهم بعد حد ابن لاي اسن مقعفاي هايتا مأدودة تنا أجيرا كم فنكا تابعيمي بحكاي سوتم تكيكلا لوني هنا مسينك حتى كيني تكهان تفعي موينه نمك سببا نني استرنا ماي نكفردينتم أواي كادو كويتا تورتم ما تورتهن دحنهم أواي رعتهتين تنا سايوا كهبري تحتينهم سامي نحمي نكفردينتم أم كادوكم برمرت أرحي كادوكوي دالتنكينكم أحاقي دلاي كد مسؤوليتاي كيني لأن وكو تتورا كادوكم دير مداي وكاله كادوكوي حقانم
sayo yakah baritahtina sayo dubukin nakado koy gersim matan barsaluko labhata kem bixta akah baritahtinhan inkihi ninni mas'uliyatakai nawcinnak fadintam away waqtim baad xadibnalan barabartintana baaran anakara itatadabaka geytimanihanna waqti kinnim baad xaddonim inihana anakarata xulnuhim away casrite matarnuhim inkihi baritnamai nek fardintam ninni daylo barisakan awe asritani tana anakariteta angalukum ninni baro fayyahakan ninni baro hodadalahay mahalnamai nek fardintam amkadu kuy baritoddubuko geyintamai kinnim alama nakaratiani kulli maram badatiani darta abana matiani لاني يا ربطاني أمانة سلمتياني أنفعنا كرتياني كرتي قلالوتياني بحاجة بامبيوتاني غوري غاري دقتاني وفاداوي قيمتياني نباسين قيتاني حلوايسين وياتياني مسك دله ننك حسا أمدر عفرمتاي أواي إنك ما عندي ولا اللي هبنهني يفن هايسين تبسيوم مدينة عيسى يدعسي تم قوبه عفرقت ركاكي دولتك يسير سيدينتكم عدعار دعار لاي قوبه يجيهنتم يسي عافتك استنشنه تاما أبينك النكم برسلكو يسيف جترنه قوبتم ومهتين تنا أبطو تكهر عتاتينهن برسل محلا أبكاي جيتمانه هاينمي سيطوي أبانه يانا ومهتين تنا أبطو تكم عنده كيني تبانه أن الرهيمي كنن كرما دقيب كيني كغفك لكن كيني تبانه أن الرهيم كهرع تحتينهن اسني مسؤوليتك أوعكو جيت منم ومتر اللي كادو كوي اتنجي كهغفانها ين هاي كيني اللي كادو كو ولا أبكن معي حدو تو جيت منها ين مم تمام عندي عدو سهتني مم مدينة عيسم أحاجي دا وقتي سكاي انتالي برزلكم عنده أرتبانها أن الرهيم حاجي داكم قلاتين تنتامومي أبكا جيت منها إن هي كاي أنهنتم يمقعاي مدينة عيسى دعسته عد عرض عركا وعنت النافورسي أو دك عافيتك اشتشيني تاما بينك النيو سيف زي تشلدرنا كاي معما بيتو إقلا دلايكي عرسي عافيتي تيالتا منا أبنما حيل له سايو قفك لابته الرحم عنده كابته الرحمي أكو عن فردين تعال حكوي أمتال نانجح له محاي قفك أبانا يعني الرحمتي مانجو تعبك يبدي مسبتها مرار كينك دلايا أكي كلاي أبانا يعني دلايا تاي إسي دلايا أكي كلاي إسي عمري وانا إسي دلايا كادو دي وانا انتماته بريتو كادو لها إلا بحار إلا سقال سايو بريت هاي تحت وعدنا و بريتو عمسيني هن هدفها ما دي سيكال فانك يرجعيني مسبتها لابتو كويتا كيساي معنا يتلق حلة تحت وعد بريتو إس تتكيكا ندبر سكسرانه لملي عينكي مسنك حلونه يتلك بريتا قرانه يعني وعدنا إيسي سقال قفتك بحار قفتكي فانك تترجع هانا هاي رهيم قفتيانا طبعا كي بحار قفت قفيايتو اللي رهيم حد بنا قفيك لا بالوكته عامل الحكو عفر أبو فرعتي تنعادو دتا سايبرا بريتو بسوها إما هايتاي سايبرا هدفا فانا ليقرعوهي تتريه مسانها هي نما هاي أكو عن فردينتا هي عفراك تبريتني كلمة بريسنا يا مرو Rasilelo na mawagina ya maraw Sini baritai barita nirata Sini agitai barita suwaita Sini baritai barita nirata Sini agitai barita suwaita تايوي بريتو كه بريتو اي تحتني النهاي هن ما يكادو كوي عمسيتي تنا بريتو اكاسو لسحتي النهاي منغوتي تنا ابتو تاي تيتا ادفتك تهتني هيايتن اهم كادو كوي برتا مومي منغهم سيوم مسؤوليتا كينيمكو اوغوتا ابكن سيوي برا هدلاي تام منغكا قدامهم بريتو حلتي هتني تنا ما عندتني مهم وبريتو كوتا دورتي تنا وكاي برتا ما يتتعملتم
كراتي وقتي كادو كوي قبقي وايتهتنيمي أنا لاي لعدت كريتين تنا بريتم برا أكري كلاكاي ماحي ماحسام تون لوكوي بريتو فنگركم بريتم فردي مكاسوته هنما يكادوكم عقاقي سكاي تابلن فردي مكاسوته تنا كتوباي هنما بريتهتنيمي برتي كلاكاي رعتهتنيمي أنا لم بريتو لبسوها كهر حواي تحتينه أدفاي تيتي تاكيتنيمي أحاجي دا وكسيسك مدينة عيسى تلم إسي بريتو بدك تدوري تنيتا وعدينا كرياتي وقت ميجيتاي بدت تامت دكتورة بارول هاي تهي بوك دي تبليت أنت ميجيتاي فريه تنيتان فتنونتيك سكتامها بدت تاماي هن كادوله إن تحتنيتان تاما بريتو هو إدى قدها وقتي كي بريتو إدى كاسيتهتان وقتي ميجيتا تمام مانجا قدام على ما ناكرت يعني كل ما رام بدت يعني كرتا عبان متياني ولاني يا ربطاني أمانة سلمت يعني أنفع ناكرت يعني كتي قالا لوت يعني بحاجة بام يطاني كوري غاري تغطاني Gori gari digatani pada wiki matiani nabasinge isani halwai sim weatiani مدينة عيسى اللي عدو سهتنين نلم سيوي بريتو لكه ديقو تهتنين نهم دلتني برابرهن تنع حتو تاي اسيني سايراي لوه كادوكم برسلي هنگا كحيينهم عقول كين هابانم فردين تاه إيانمي فارمويلم أفارموتيتك نبوينم بدن مري محا سايبرا لبدايلو هنها فردي متاهتني ملي تت فايسانم فردينتا إس فردهتن حد قفته ماده كم فايو فردهاي بريتو او قدر راعي ايتا قده بڑا دلكا وتعمل تتحتانم فردينتا بريتو ادي تكريه تا وقتي تهابانم فردينتا كادو مسنك حتتكي معنها بريتو الهدف تارلق دهي سايبرا فايو فردا مسبتها تتفايسانا ووايتي منقو منو تتفايسانا فردينتا بريتانا ميرتي معتا بريسانا ميرتي فمونتا كمانا مامي تلسانتا أبوينك فين علين دلتا رسل ماتا بريتبا أفريني برينا ماتا إساني مرسي دايلو بريسنا ما أفريني برينا ماتا إساني مرسي دايلو بريسنا ما ننك حسا مسكا دلا مدرع فرمتاي اق دغالاتو بنيتين تنا برنامج دلم برسلو كوي سايو تاكيتين تنا امهتين تنا ابتوتم تنهاي كلاهتين تندمو ماي اوغسني سغنم مدينة عيسى نل هبكاغين تحتين تنا والكاي غبا مكلينم غرتيري موفنها ادارنو برسلو كوي عنداني تتراوها كاتني تنا ديمو ما اوغسنوهن حقي لكاي انكي غدفنا سين تابسيوم غداكا لكلا ادورنم سيني مسوسي هنغدا امينكا أنك حسام هذا سجيتي يوكم ينتعفر معابنا بطول ستة نقلي يعيني نرقب لفلل تعدبار رامس نسيار تقوبل يارين عفر بارو انتهار تكي عيبيت رفايا وحيصير رحيلاني أفريد ملني وين أبويكم نبنل أبو برعتي عادل سينار الحبي سينار أرحبي نريبي تعبينو أرحب صور مقالل أرحبي نريبي تعبينو أرحب صور مقالل أكتوب لي وقتا إلى عادة بيتي أكتوب لي وقتا وحيصير رحيلاني أكتوب لي وقتا إلى عادة بيتي أكتوب لي وقتا وحيصير رحيلاني ونقاع وعوق تميتين نفن وعوق تميتين أرحباي للبيت العبينو أرحب سمر مقالل أرحباي
أرحبا يكون بنال ودعي عفرقوب أرحبا يكون بنال ما يسلنقوب أرحبا يكون بنال ودعي عفرقوب أرحبا يكون بنال يوكم أيون تعفر معابين بطفل ستة اللقالي يرحب الفلل الدفع الرامس لسيار دي قبل يارجين عفر بارو انتي نور تكي البيت رفايا وحيصير رحيلاني أفر عيد ملي أبو قرعتي عادل سنار الحب سنار أرحبا للبيت عبينه أرحب صبر مقالل أرحبا للبيت عبينه أرحب صبر مقالل وتوب لي وقتا بلا عادة تهتدي وتوب لي وقتا وحيصير رحيلاني وتوب لي وقتا بلا عادة تهتدي وتوب لي وقتا وحيصير رحيلاني ونقع وعوق تميتين يفن وعوق تميتين أرحباي لجبيت عبينو أرحب صبر مقالل أرحباي لجبيت عبينو أرحب صبر مقالل ما نيس لنقوب أرحبا يكون ابنال ودعي عفرقوب أرحبا يكون ابنال ما نيس لنقوب أرحبا يكون بنال دعي عفرقوب أرحبا يكون بنال ما ليس لنقوب أرحبا يكون بنال دعي عفرقوب أرحبا يكون بنال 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 نانك حساب مسكدل مدر عفر أمتي أك دغلتو بنيتي تنا قدلا رفان تنملي كباليوم حقي لكاي أساكا يروح مسسني أنا قرسي دي مفنا هاي سنتاب زيوم نارسي وكا سن اللي سبحاني الندم مدينة عيسى سايوي بريتو كهبريتو هاي تحتنينا أدفتي تكتني تندمو محاقي داكم كلا هاي تنهتنا دمو مايا أغسنه سغنم أواي كادوكو قرسي دي مفنا هاي تبنم برسلوكو ساوكا كي لبوكا إتاليه بريتو حلانا مهم منقوموي لبوري جيهانا سامتا أنت فعموانا ما يتنبولم سايوي ريه مرحكوي بريتو كراعسانا نارجه نانتيكينوكم تكيكلا لبهايم عمسيتي تنا بريتوم أراحة كهدقسوا تحتينا هنما يكادوكم لونيهانا هدفم أراحة كينا كهدقوا تحتينيمك إنكين كسبب التيتان أهم كادوكم لبوريم بريتو لا هنگا حكلا كاي هنما يكادوكم حبتي بريتو أبوانانكم ترنا كادوكوي وقت تنتفع مواتي كي كلاهتي تن ديمو مايكينم أحاقي دا وكسيسكا مدينة عيسى انتلم ياي مانقو عدينا نانا نونه اللي لبننا لا لابتو كبو نمه سامي جيانا هاي برتانا جدي دلتني كي نكابته ماي و بريتو فرانا هن حد بنكا قدوسك الحبانا ما نهروكو أما كاتاي سيجاراي ونون نهتان سوستيتا كندب بهايته بريتو جنا يانها وكيك ما ينعم مينه جرسي حاجي دفنها قدانا كي نكتمل لي منقو عدينا ناي كتاي سكادو كي يسامه جيشه النهتانيمي كاتاي كادو يا عبينه كادو و كتاي سوسو كتمها الدلا أتو وكليتي قبل مسبتها isi budaka macna leeni beeni yani ndala barito yani rubahana yani wacdi waklita wagitaha ka aabuku yaskirakai tornatonna kadu to ya ubeeni fadima ay tambaro dagadana yani wacdinana HIV AIDS kadullah baha geeti mana fadima ay tandalka kadullah kinta brehi tonnal kadu alama hadaf guduse wanam keniktam ndani tawakatna limsini wala bisbaka sadegait mamsini Undane
عندانيتي من قدورم إسي وقت أنت فعم وما يتنبولم بريتو ليمي بريتو حد بنالتاكم تعملتنين كادو كوي تعمتن معنا لاي وقت أنت فعم وانا مهتعبم نيلي كد تعبي كنهتنيمم كادوكم معدلو تيجيكا ننهنهياي أكاه جيواينا هاني النهاي نكابتم بريتو حاجة نبلهنا وعدم وقتي فردهت لمكنكم وقتي معنا كاي حينمي فردنتم نعندانيتي آكن حبابا فردنتا يعني مي فرمويلنم وقت تنتفع مواتي حاجة وقسيسا كم مدينة عيسى انتلم إنه وهو كادو حرسنا تكويا وقت كهميحان وسن بريتو كماتين مهي تامام لونوي وقتي الدبن هي على وانا مها تهين لو وقت تمي انتفع معنا تهين تقابل وانا تنبله تون لا كن دالتني فدين تحت حد بنا غفانا قد هيك عملته وسو ودري فنا كاي تهين تقابل ايتيك لونو يعني وقتتي أنت في عميانا كينك تام عندانيتا وقتني يا للمسيني رولا عصبة كسدقيتي ممسيني اتركوري كنا كاري معمسيني قادو فرديك كانا دوك كلمسيني سوكتر دلتاني وايتي سامي جيتي جيدان اينا دوماتي غرقرايتيني عفر أمتان دحرسيتو دينها أمتاي كنم إسهي بريتو جيوايتتي تنا ندالتنم نبري سايتهم محد نيقو فستامي فايريلم تاكيك لهن نانوي بريتو لبسوها كهار حوانهنين نهم برابرهن تن حاجيدة حلقا بريتوكو والي غحنم تنه كلاهتين تن والي فيكي ونهتين تن تاموميتي حلنم عهبنا مكاي نن راعسنا ماينك فردينتم مدينة عيسى انتلي تيتكنا بوينم يي اسنو معناها نانو ادرعننا ودر راعتا ندلاي راعم فدينتا دحرسيتو دمنهن الحكو لونو يعني لفنا باكي لحكا كلهاكا كم برسانا جيتين تامسبتها اسنو isi daltani yadiractay tawadiracke cafar ma taidtani tawadiracbu laheenhi cundaneyti italingi xillay nafsi nih yamari maade yanike inki misen ka xalino inki ginanuknanihi afanik barsinta mikalanahay usum maadenike tuh maade muayna yenihi italingi xillanihi ita aqlisehenihi bartanah bisuhiyana nekalih marigufe yanike gufanam fadinta ننك حسا مسكا دل مدر عفر أمتاي أخذ غلطو بنيتين تنا برنامجين برسلو كوي سيوب بريتو حاجي دايم عندانيتي وقت ينتفع من فردين تها إيانانكم تاكالاتين تنا ديمو ماي أغسلي سغنم برسلو كادوكم
عندانيتيم لين إقراره هنما يكادو كوي إسي هدفهم راحتك هدقسوا هني مك تعبي أحاجدا أقسنه سجنم مدينة عيسى أساكها يروح برنامج لي ابنايتو لكسنه أن ما عندك هاي سكتم قرتنا يا مكادو كوي أبس لي برنامج لي يتجنم أساكها يروح برنامج يا مجد هيسيدو كوي برنامج لي سلا سكتم يو علي شمبحرم قرتنا يا ملا أبس لي برنامج لي يلي معك ناس قرام يولي قبوك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تايسيمونو Population Media Center عفركا كيه دولتك سيوكي على حاجدها بيرويم يونيسيف اللوك حتيمكا فانا بروكاستين كوربوريتيكا عفر فيه الدلايم سيني دايوسا برنامجي أبرنامجيم سيسلوتكيم على عتا أبانيهن رهم أكهرا عنهم أيونتا برسانانكيم سيو ومبتوتا كي سلوتوكو صفا أكوكو تايسيمونو أكهيالين إنهم تحبس أكهجيان إن أبسيسهن راديو برنامج Population Media Center تايسيمونو